قال له خالي هذا الجراج مال مهيدي مو؟ اي نعم، هذا جراج مهيدي. ليه؟ هلا مهدي، شلونك؟ شخبارك؟ جبت لك فلاح المختار المنطقة حتى نقدر نساعدك. ليش سدوا المسلسل؟ غير افتهم ما. ها جبار، شلونك؟ شخبارك؟ اقول لك ما تدري بالمسلسل مال مهيدي سدوها؟ ها. شنو السالفة؟ شلش مسلسل مهيدي سدوها؟ شكو؟ غير اعرف شكو. يا معود عود شو اقول لك، ليش اسمه مهدي وابو صالح وسدوها، ما ادري شنو السالفة. يا معود قول يا الله، شنو مهدي؟ شنو هاي؟ خاف الجراج مال مهيدي بيه شي، خاف كارثة والله. ما اعرف جبار، ما اعرف الصراحة، ما اعرف. ولك شلش بالله مشينا الجراج مال مهيدي، خاف مال واحد بايقينه وهاي يعني ما ترى ماكو هيك والله. امشي يلا امشي. السلام عليكم خالي، شلونك؟ شخبارك؟ الحمد لله حبيبي، انت شلونك؟ شخبارك؟ شلون صحتك؟ اقول لك خالي هذا الجراج مال مهيدي مو؟ اي نعم، هذا جراج مهيدي. ليش؟ على مود المسلسل ليش سدوها؟ اريد افتهم شنو السالفة. يعني على مود مهيدي ومهيدي يعني شغلات دينية على اساس، وما اعرف الصراحة، كلش ما اعرف. هذا بلا زحمة ممكن اطب للجراج جوا؟ اي عادي، اهلا وسهلا، تفضل جبار. هذا الجراج كل شي ما بيه الجراج. هيك ليش سدوا المسلسل؟ غير افتهم، ما عندك معلومات يعني منا منا؟ اخر معلومات جبار، يعني عود شو اقول لك، اسمه مهيدي وما ادري شنو، يعني هاي المعلومات يعني سدوها. يعني اسمه مهدي. چا كم مهدي جوعان؟ كم مهدي ميت من الجوع؟ جبار ما اعرف الصراحة، ما اعرف. والله يا شلش المسلسل راحت وبعد ما يطلعونها، بعد ما يطلعونها. سووها بلا ملح، والله العظيم سووها صدق بلا ملح، كارثة. شنو شو ما تعرف تحكي انت ابو شلش؟ انت وجبار شو ما تعرفون تحجون؟ ترى اسمه مهيدي، تعرفون شنو مهيدي؟ ترى ما احنا ما نقبل. شلش قبل لا تحكي وقف، انتم نسيتوا العالم كاظم الساهر مو اسمه كاظم؟ كم ما حكيتوا كم اكو واحد اسمه مهدي ميت من الجوع، وهذا جيراننا هذا تعرفه انت كل زين، كلش تعرفه. هسه نروح نعوف النراقيل ونعوف القهوة ومشينا نروح يلا. جبار حبيبي على عيني وعلى راسي العالم، بس هذا الشيء غلط ما يصير. حبيبي فلاح، احنا لازم نتثقف، احنا لازم نشوف العالم الفقرة ايش محتاج حتى نقدر نساعدها. يا مو مسلسل شلبنا بالمسلسل، شلبنا المسلسل صار لنا 5 ايام ماكو هيك. زين جبار، هذا مهدي وينه؟ وينه؟ بالله مشينا خلينا نروح نساعده. يلا مشينا خلينا نتوقع. هلا مهدي، شلونك؟ شخبارك؟ جبت لك فلاح المختار المنطقة حتى نقدر نساعدك. يا اهلا وسهلا بيك واكثر بلو وياك. انا حالتي تعبانة وعندي 2 مرضى وما حد جان ودق باب. شلونك مهدي حبيبي، شلونك؟ طبعا انا ما ادري بيك الصراحة، انت هنا عايش والصراحة كلش ما ادري، انا جبار قال لي بيك، فانت شو تحب حتى اقدر اساعدك؟ شو تحب؟ شكرا لك، انا احتاج فد عربانة لبلبي او شي حتى شوية شوية، يعني ما انا شوية عندي فقرات تعبانة فما اقدر يعني اشتغل عمالة وهاي. فد عربانة لبلبي باجله هاي الحمد لله والشكر. ان شاء الله تدلل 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 ومن هاي العين لهاي العين. ولك يمه شاتا وين شنو؟ صار لك 4 ساعات ماكو، ما جيت تغديت يمه. يمه شنت بشغله وتعبت حيل تعبت، اقول لك يمه شو مسويه من غدتي؟ يمه مسويت لك مرقه شجر. اول مره اشوفها مرقه شجر، ويمه انت هاي مرقه الشجر بالاسبوع اسوينها 4 مرات، مو حتى بطن خاصت يا يمه، صدق كذب يا يمه. يا خلي مرتك هاي العوبه غفران اللي تقعد الساعه 12 الظهر، خلي اسوي لك مرقه، اسوي لك شي، شاتا شنو ذافك علي؟ لا تخليني احشي. اهو يمه وايد تحكين، انا خلنا نطلع اكل برا احسن لي. اي هو هذا اللي يحكي الحق ما يراد، ما يراد. شو انا حشيت؟ انا حشيت الحقيقه. هو هذا البني ادم اللي يحكي الصح ما يراد.